سهام، اطلقيها خير لك. اخرج، اخرج. ما كاين حتى واحد يتبعنا، رانا في الطريق. هيا نتلاقاو تما. ربي العزيز. اليف. ربي تصلح خير لك ولا نذبح هذاك. سهام، ردي بالك تغلطي، ما راحش تهربي هاد الخطره، راح تقعدي في الحبس. دوك تشوف فاش رايحه نهرب. ايا بعدوا منا، بعدوا قاولوا. سهله. ها هشام. سهام. بعد. سهام، اطلقيها خير لك. خليني، بعد عليا. إليف، إليف. إليف، إليف، إليف. ما راحش تهربوا مني. ما تحركش والله خليني نذبحك. اطلق الطفله غاوله. حبس. قلت لكم ما تدناوش ليا. لا لا، جرحتني، جرحتني من رقبتي. واحد ما يتحرك. إلي باقي بيها. زيدي غلطة واحدة أخرى نقطع لها راسها، فهمتوا؟ بعدوا عليا. كاين طوموبيل يتبع فينا. حاول اجري ما تحبسش. احبس راني نقول لك. ولا تربحكم. والله غير نقتلها إذا راح تدير عليا. هشام تعيش، حبس. إليف، يما. خلاص ما تخافيش إليف، ما تخافيش. سهام ندير لك كاع واش حبيتي، اطلقيها برك سهام. هيا سهام اطلقيها خلاص. إذا تحاول دير والله غير نذبحها، والله غير رايحة نذبحها. خلاص روحي. هشام مليح. وعلاش راك مخليها تروح هشام؟ واش درت انت؟ كيفاش خليتها تروح؟ ما خليتها تروح ما والو، صبري شويه. بصح انت تبنتي معاها، ما راكش تشوف. ايه ما راحش نقعد نتفرج، راح نروح نلحقهم. استناو هنا درك نعيط لكم. مرحبا بك. ما تدخلوا حتى واحد لداخل وفتحوا عينيكم مليح، فهمتوا؟ ما نعاودش الهضره. تفضل روح. حضرات راني مقلق، تقدر تقول لي وعلاش عيط لي باش نجيك دوكا؟ راح يجيو يخرجوك من الحبس اليوم، بصح حتى ما تحبش تخرج وتقعد داخل الحبس. انا ما فهمت والو. اسمعني مليح، في هذه الدقيقة بالذات صحابنا الإسلاميين خطفوا الجنرال صبري، وباش يطلقوا سراحو راح يطلبوا علينا نخرجوك انت يا من الحبس. بصح انت بصح انا مانيش مع هذو الناس اللي يدوا البلاد الهوية والهلاك وحابين يخربوها. انا ما نقبلش كاع بهذا الشيء حضارات، ما نحبش نخرج من الحبس وراح نرجع له برجليا. واش رايك؟ هكذا. الحاجة اللي تعجبني فيك باللي تفهمها هي طايرة. راني فرحان لا خاطر دينا الراي المليح كي خيرناك نتايا. هيا دركا روح ورجع لخدمتك بالخف. هيا يعطيك الصحة. فتحوا الباب، الضيف راهو رايح، فتحوا الباب. راح نروحو نحوسو كيف كيف يا لاله إلي في الشطرة، ومن بعد شوية راح نحبسو طاكسي. بصح إذا تعيطي وتقولي كاش واحد يسلكك ندبحك انتي والشوفور، فهمتي؟ مشي مليح. واش كاين له؟ حبس حبس بالك. سهام تعيشي، خلاص اطلقيني، تعيشي اطلقيني وخليني نروح لوليدي، ما غادركش، تعيشي. سكتي، انا هي اللي خسرت وليدها، ماشي انتي، ماشي انتي. ما تتحركيش. حبس حبس حبس، قعدي عاقله ولا ندبحك انتي والشوفور، ما راحش نرحمك، فهمتي؟ كمل في هاد الجهة حتى نقول لك. قعدي عاقلة خير لك، راسك وعينك تحت الارض. اذا نشوفك تخزري في المراية والله غير نذبحك. روح من هيك على طريق الغابة تعيش. ما سمعتنيش؟ وشنو هاد الشوفور؟ لهنا. حبس. شدوا الباقي ديه. ايا حبطي، بالك كيش ما ديري. بقاو على خير. وين راح نروحو؟ وين راح نروحو؟ جبتك باش تحوسي ومن بعد شوية راح نديرو شوية وناكلو كيف كيف. بركي ما تمهبلي امشي يا. الله تربحكم، انا نوريكم. عزيز والله راني زعفان بزاف على الشيء اللي صرا للجنرال الصبري. ما راحش نجوزها لك، كاع رايحين يعرفوا اللعبة ديالك، فهمت؟ الله يسامحك يا عزيز، والله ما حق عليك تهدر هكذا مع راجل كبير كيما انا، والله غير عيب عليك بزاف. انا كنت حاب نعاونك برك، هذا ما كان. اسمع، راني كي باباك، كاش ما خاصك عيط لي، فهمت عزيز؟ انا ما راحش نولي اللور، والله غير راح نفتحك في كاع البلاد يا قدرت. ما عليه ما عليه، يعطيك الصحة عزيز، تبع هاد الحكاية مليح، باين شاطر واحد تلقى لها الحل. برافو عليك. مليحة هادي، يعطيك الصحة يا سي عزيز. اوه سهام راح تندمي، راح تدمرينا حياتنا كامل. حبسي خلاص. اسمعوا هاد الهضرة، سرقتي لي راجلي وفوقها جبتي من ولاد وحبيتيني نخليك تروحي هكذا ونسمح فيك. انت لازم نذبحك ونقطعك طرف طرف، واذا ما زربحتش طرفك في السبل ما تسمينيش سهام بنت الجنرال قدرت. لا لا سهام، ما راكيش خايفة واش راح يصرى لك؟ تقتليني ما راحش تقدري ديريها. ما نقدرش نديرها. ما لا سقسي جوليا كي تلحقين عندها لجهنم، هي راح تحكي لك. انتي امشي. انتي اللي قتلتيها. ايا امشي اسكتي. والله لا تربحك، وين تكوني ديتيها؟ خاولي امشي. راح نلقاهم، ما يكونش اسمي عزيز اذا ما لقيتهمش. حبسي، شوفي غير شبعي عينيك مليح بهاد الدنيا يا إليف، لا خاطر ما راحش تزيدي تشوفيها. لا لا تعيشي، عندي طفل صغير وش راح يدير بلا بيا؟ خليني خلاص. خلاص ما خلينا نتهمو. جيبي وليدك لهنا في بلاصتك، انا خسرت وليدي وانت يا تخسري وليدك تاني. بالك تدناي لوليدي. اروحي لهنا، اطلقيني. حبيتي تهربي مني؟ حسبت لك نخليك تعيشي مرشي اللي درتيه. عيدي قد ما حبيتي، واحد ما راح يقدر يسلكك من يديا. درك نشوفو كي تموتي شكون راح يربي لك وليدك. تخمي تخمي. ما تتحركيش، بلعي بلعي. نذبحك نذبحك، ارواحي لهنا. الماس هاوليك. ارواحي لهنا. سلكوني، بعدي عليا، قتلني، سلكوني. إليف، اطلقيني. سلكوني. سهام، للمرة الأخرى نقول لك خليها. خسارة تفوت بزاف. كيفاش الحالة؟ حضارات حوسنا مليح في la puce اللي عطيتها لنا، الكثرة عيطوا لهاد البلاصة حضارات، تسمى رانا قادرين نحكموهم، ما عندهم وين يهربوا. مليح. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمح لي برك، يعيطوا بزاف من هاد ال numéro لحانوتك، شوف إلا تعرفوا خويا. ايه حضارات نعرفوا، يوصوني بزاف على الماكلة، كاين بزاف ناس يدخلوا ويخرجوا من هذيك الدار. مليح، تقدر تقولنا وين جاية هاد الدار؟ درك نشوف كاش واحد يوريها لكم. صح. محمد. حول، لحقنا العنوان، راح نبداو خدمتنا. ردوا بالكم من مليح، راح نبعث لكم جماعة يعاونوكم. مليح خلاص، ما عندناش وقت يا جماعة، راح نصدموا عليهم وحدنا. ايه مفهوم حضارات. روح معنا. لقاو بلاصتكم، بعتوا جماعة باش يدوا جنرال صبري بالخف. لقاو بلاصتنا. يا هيا روح ازرب دي جنرال صبري لوزي. اسمعوني، عندي خطة شابة، راح نديروا لهم لعبة وراح نطيحوهم فيها. في لاجيت ويسو. اسمعيني مليح، الشيء اللي درت. تجميل في أوروبا. إليف اسمعيني مليح، الشيء اللي درتيه دوكا ما كاش كاع منه، وبالك سلكت روحها وكاش ما راح دير. والله ما على بالي يا هشام، ما على باليش واش راح ندير، بصح لما قالت لي عندي خطة ما نقدروا نديروا والو، نستناوه وخلاص. قول لي ربطتها مليح. ما تقلقيش، ربطها مليح ما تخافيش، مو حال تقدر تهرب. على كل حال إليف كاش ما يصير معاكم عيطي لي ياك. ما عليه، ما تقلقش روحك. واش راني ندير هنايا؟ ما تخافيش. هيا لحيلي هذا. تجرحتي برك، ما تخافيش. سمعيني. انتي مهبولة واقيل، مقبل برك كنت راح نقتل إليف، واش جابني لهنا؟ سمعيني، هشام حكى لي كلش. كنت مسخروا بيا. ايا هدي، واش راكي حابة مني؟ ما تخلينيش نهبل، نحي لي هاد الشيء من يدي. غير سكتي، ما تهضري والو، واحد ما راح يأذيك، سمعيني مليح. انت واش راكي حاسبتني؟ واش راكي حاسبتني؟ هيا فتحي لي، فتحي. شوفي فيا، قلبك معمر بالحقد، واحد ما يقدر يحبسك. بصح دوك كلش راح يخلص سهام. اش حبيتي تقولي؟ راح تعترفي بكلش، راح تعترفي بكل حاجة درتيها باش تسرقي عزيز من إليف. محال، ما راح تدي حتى كلمة من عندي يا عندي العزيزة. وزيد اذا هدرت واش راح يصرى؟ ها بابا راح يجي وراح يجي يسلكني. ها صح عندك الحق. على شي يامات ولا مر شحال من ساعة باباك محال يخليك تدخلي للحبس، ما راحش يخليك تدخلي له. راهو باين كلش، ما عندنا ما نربحو إذا استعرفتي. مالا راح نخليو قدرة كاراي هو اللي يستعرف بكلش. احنا خلاص كسرنا الشرع وربحنا، والقاضي قبل باش تخرج من الحبس ابراهيم. غير نكتب الطالب ديالي ويمضي عليه القاضي نخرجك منه. ابراهيم قلت لك راح نخرجك، جاب لي ربي ماكش تسمع فيا ابراهيم. نجاة على بالك هذا البلاد على بالنا شكون اللي راهو يدخل الناس للحبس وشكون اللي يخرج. اللي راهم يحكموا في هذا القضاة يا نجاة في حياتهم ما راح يشوفوا هذا القرار، على بالك ما راحش يسمعوا به. على حساب الشوف القاعدة ديالك في الحبس خلاتك تنسى القانون. قرار تاع القاضي هو الصح، ما يتبدلش كامل، واحد ما يقدر يبدله. أنا ما نسيتش القانون يا نجاة، ما نسيته ما راح ننساه. بصح في هذا الوقت لا القانون ولا حتى حاجة عندها قيمة. اللي عندهم الدراهم الشيء اللي يقولوا عليه هما هو يا نجاة اللي يجوز. ماشي لهذا الحد بعدا، ما راناش عايشين في غابة باش القضاة ما يتقيموش. العشية راح نجي ونديك، وواحد ما يقدر يحبسنا ابراهيم. نجاة رب العالمين هو اللي يقدر على كلش في هذه الدنيا. خلينا نشوفوا ربي وش راهو مكتب. يلا على خير. ربي كبير، بصح القانون لا لا. ابراهيم اويغون راح يخرجوه من الحبس اليوم. شكون قال لك؟ فهمني، شكون يقدر يقف في وجهي انا ويدير حاجة كيما هذه؟ شكون؟ قل لكم عاودوا رجعوه ورميوه في الحبس دركا في الحين. اللي راهو حاسب روحه وداه هذا القرار راح يخلصها غالية، ويخلصها غالية ثاني. درك يشوفوا هاد الكلاب كيفاش يجوزوا رايهم عليا ويديروا اللي هو لهم، والله غير راح يخلصوها غالية في الدنيا. انا نروح نشوف ابراهيم. واش راح نديرو دوكا؟ واش راح ديري باش تستعرف؟ اذا هي ما قبلش تهدر كيفاش راح تخلي باباها يستعرف؟ باين بلي عقلها مازال ما رجعش لبلاصتو. واش حتربحي اذا بابا هدر؟ راح نحط كاميرا في ساكي وراح نوقف قدامه وغير نقلقو شوية راح يحكي كاع واش دار وهو فرحان ويضحك، ومن بعد الهضرة ديالو الكاميرا تكون سجلتها. برافو، ماشي سهلة انت. ايه وانا عندي شحال نقول لمن خرجت انايا. لا لا يما ما تروحيش عنده، لا خاطر هذاك قادر يقتلك. ما تخافيش، من اليوم ما يقدر يزيد يدير لي والو. يا انجي، يا لا لا انجي. دوك نشوفوا هاد المفتح واش من الباب راح يفتحوها يا درا. راهو جاي في بالي اسم. وشنو؟ ما سمعتكش. ايه انا تاني كنت نخمم في هاد الاسم نزار ايضا هكذا. اسمع. نعم حضرات، كش ما سحقيت؟ شد هذا المفاتح تشوف، وروح للإقامة وافتح كاع البيبان، وبالك تنسى كاش باب، وخاصة باب دار العقيد نزار، راك فاهم؟ مفهوم حضرات. راح نلقى هذاك الكلب وراح نجيبه وندفنه قدامك يا لالا انجي، ولا غير قدامك. الجماعة لقاو تليفون تاع مدام انجي في جوايه كالانجاك في الجنينة بين الحشيش، وفيه les traces تاع الدم. كيما قلت لك يماك كيما بانش تقدر تكون ماتت. ادخل. حضرات معليش دقيقة. واش كاين؟ راك حاب démissionner؟ هذا واش لازم حضرات. خويا تعيش معليش تخلينا دقيقة. تفضل اقعد. حضرات ما قدرتش نخدم خدمتي كما يلزم الحال. كان général كبير هددني وقال لي بالك تهضر على الشيء اللي شفته. كانت مرة ميتة معاه في الطوموبيل، كي ورا لي الكارطة ديالو خفت ما قدرتش نقرا الاسم، بصح كان général كبير هددني يقتلني، خفت منه على بيها سكت على جال ولادي ومرتي. وقتاش صرات هادي؟ صرات له البارح. يما انا راح نحاسبك يا قدرة كاراي. عم جاو وجدوا روحكم. هذه هي الدار حضرات. يعطيك الصحة تقدر تروح. يلا روح وردوا بالكم. اسمعوا انتم روحوا منا. اسمع، كونوا خباو. روح النور خولي. نيفين انتي روحي مدي الماكلة لسهام، ما رانيش قادرة نشوف وجهها. معليش جيبي درك انا ندي لها، ما تقلقيش روحك اليف ياك. وش بيك اليف؟ قلت لك خلاص ما تقلقيش روحك، تكلي عليا وما تخافيش كامل. وزيد حنا ما راح نديرو والو لسهام، ما راحش ناديوها، حنا درناها هكا باش ما تزيدش تادينا وتادي روحها. حتى وهكذاك يا يما. ومن بعد ما على باليش كيفاش راح تقدري تدي الكاميرا وتصوريه بتخبيه، كيفاش انت راح تقدري ديري هاد الشيء؟ ما راح ندير حتى حاجة ماشي مليحة، هذا كاع باش حاسب على عمايلو الفاسدة اللي دارها، لازم نلقى كاش حاجة تفضحو باش يدخل للحبس. ما تخلقيش روحك. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، هيا خرجوني منه. درك انا نوريكم، ماشي سهام كاراي اللي صار فيها هكذا، خرجوني منه، غاولوا خرجوني. دوك نوريكم شكون انايا، تخلصوها غالية. ان شاء الله يتقطع هاد الصوت باش نتهناو منك، وزيد نعطيها تاكل. خلاص بركينا من هاد العياط. راني جبت لك الماكلة سيهام. وشنو هذا؟ فيه السم؟ باينة حبيتو تقتلوني. السم تاع واش؟ سكتي علينا شحال تهضري، حسبات لك حنا كيما انتيا. واش درتي؟ وسختي كاع الحالة. غولي غولي قاعدين نحنطيه غولي. الغلطة ديالي اللي جبت لك باش تاكلي. ايا نوضي نوضي. خرجي عليا، ما نصحك الماكلة ديالك، خرجي. ربي يعطيني الصبر معاك. حمتي المعبوله عندها خطه. ياك انت ما تشبهيليش، واش عرفك يا لاله بهاد الحوايج؟ غير نخرج منا راح نوريكم سيام واش تسوى. وشنو هذا؟ وشنو؟ واش راك دير انت؟ سمحي لي مدام جولنار، بصح قالوا لي الدار راهي فارغة. وشنو؟ وشنو هذا؟ العقيد نزار قال لي بدل كاع les passes تاع الدار. كاع les passes تاع الدار. والو ما تقلقش. راك تحوس عليا؟ خلاص كيما تفهمنا، ما تتقلقيش، ما راح يصرى والو. يما ما كلهت روحي، راني خايفة. خالتي رانا ما تروحيش. انا راح نمشي في هذا الطريق، راح نكمل حتى الاخر. خلاص اتكلي عليا، ما راح يصرى والو. استنوني هنا حتى نعيط لكم. ايه وبالك كاش ما يدير لك. ما رانيش حابة نعاود نخسرك، ما نزيدش نقدر نعيش بلا بيك. خلاص بنتي، اصلا الا ما درتش واش تفاهمنا ما راحش نعيشو متهنيين. ما تخافيش، فهمتي؟ هيا بقاو على خير. ما قدرتش نصبر، انا لازم نلحقها نيفين. ردي بالك حتى نولي. ما تقلقيش كامل روحك. استنى يما. تهلاي لي في ابراهيم ياك، ردي بالك من هذيك الحية. خلاص ما تقلقيش روحك، يديها راهم مربوطين ما تقدر دير والو. وين راه جنرال صبري؟ هضر ما تخلينيش نهبل. ان شاء الله ما نكونش قلقتك كي جيت. كي تهضري نعرفوا هذا الشيء. بصح ما بيت جيتي عندي وانت مازال ما بريتيش مليح يا اختي رانا، باينة ما فيهاش الخير وما تشكرش. خرجونا منا، خرجونا. ايمن عمتي الخطة ديالهم كبيرة بزاف، لازم تعاوني، لازم نفريوها قبل ما تزيد تكبر. هذاك الراجل قال لي وين راه جنرال صبري، وانا مازال ما قلت لحتى واحد، لخاطر جاب لي ربي كاين واحد في الجيش راهو يعس فينا. انا حبيت تعاوني دركا، لازم تلقى لي هذا الكلب بالخف، لازم تعاوني، لازم. هذا تخرج معك في عام واحد، بالك تكون تعرف هذا العسكري. ولكل من يعاني اليوم من ويلات يعني هذه الحروب. ما تدري الخير من جاي تحلى لك ليام وتصفى الأغيان، يا ما ناس معك صبرت وقسمة المحان.